السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبحكم أنني توصلت ببعض الأسئلة تتعلق بالمهن التي ممكن أنها تخول للفائز الحصول على فيزا القرعة بدون أنه مثلا لديه شهادة بكالوريا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للمهن المقبولة والمطلوبة في حالة أنه ليس لدينا بكالوريا فيما يتعلق بالقرعة الأمريكية، سنجيب بالواضح وبصريح العبارة عن هذا التساؤل المهم، لأنه هناك إخوة وأخوات يتوفرون على شهادة مهنية مختلفة ولا يتوفرون على شهادة بكالوريا. بالطبع لديهم حيرة وقلق عن هل هذه الشهادة المهنية المتوفرين عليها سوف تغنيهم عن بكالوريا ويتحصلون على فيزا بدون مشكل. لهذا سوف نوضح لكم الشهادات التي ممكن أنها تفي بالغرض ولو أنكم لا تتوفرون على شهادة بكالوريا. وبالطبع في حالة أنه لديكم الشهادة المقبولة التي سوف نذكرها لكم عبر البرنامج، إن شاء الله ممكن أنكم تتحصلون على فيزا القرعة الأمريكية بخير وسلام. أما في حالة أنه لديكم شهادة مهنية أخرى بشكل آخر فستظل بين قوسين هي غير مقبولة. وبالنسبة للشهادة المهنية التي سوف نذكرها لكم يجب أن نجد المعني بها، أي الفائز بالقرعة الأمريكية أو المقدم عليها لديه خبرة، أي لديه خبرة في هذه الشهادة التي متحصل عليها ومقبولة في القرعة الأمريكية، خبرة 2 في ال5 سنوات الأخيرة، لكي يقبل بالطبع يوم الموعد والمقابلة ويتحصل على الفيزا بدون عرقلة بدون مشكل. أي أنه رغم أن شهادة بكالوريا ليس لديه، فهذه الشهادة التي يتوفر عليها والتي هي مقبولة سوف تفي بالغرض بدون مشكل، وبالطبع تخول له الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة بخير وسلام، لأن المهنة التي هو متوفر عليها هي مقبولة، وبالطبع هي موضوعة من طرف وزارة العمل الأمريكية. في حالة أن هذا الفائز وجدنا بأنه ليس لديه شهادة بكالوريا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد لازم أن نجد الفائز المعني بمقابلته يوم الموعد والمقابلة الخبرة التي لديه في هذه المهنة مقترنة بإثباتات التي سوف يثبتها المعني بالأمر يوم الموعد والمقابلة أمام القنصل. وهذه الإثباتات عبارة عن شهادة العمل التي تحصل عليها ما بعد حصوله على شهادة مهنية، أي أنه اشتغل بالطبع 2 أو 3 سنوات ما بعد حصوله على الشهادة المهنية التي هي أساس الحصول على فيزا القرعة الأمريكية في حالة أنه الفائز ليس لديه شهادة بكالوريا. إذن للتأكيد لازم في حالة أنه متحصلون على شهادة مهنية مقبولة لازم أن نرفق معها شهادة تثبت بأننا لدينا خبرة 2 في هذا العمل. وبالطبع الخبرة سوف توضح للقنصل بأن هذا الفائز المعني بمقابلته لديه خبرة وقد اشتغل ما بعد حصوله على هذه الشهادة المهنية، وهذا سوف يفي الغرض رغم أنه الفائز ليس لديه شهادة بكالوريا. إذن هنا ننصح الإخوة والأخوات الذين هم إن شاء الله مقبلون على المقابلة بالسفارة الأمريكية وليس لديهم شهادة بكالوريا
ولديهم شهادة مهنية مقبولة، لازم أن ترفقوا معكم إثبات يثبت بأنكم اشتغلتم ولديكم خبرة بالطبع ما بعد حصولكم على هذه الشهادة المهنية. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة، لأنه بدون أنه لديكم خبرة، وسبق أن وضحنا بأن الخبرة هي مقترنة مع الشهادة التي هي مقبولة وتحصلتم عليها سالفا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. واعلموا في حالة أن هذه الشهادة المهنية التي تتوفرون عليها وتحصلتم عليها بالطبع هي غير مقبولة وغير مدرجة من ضمن المهن المقبولة في القرى الأمريكية، وبالطبع سوف أوضح لكم عنوان يعني أو رابط الموقع. في حالة أنها غير مدرجة، هنا سوف لن تتحصلوا على الفيزا، ولازم أن نجد هذه الشهادة التي لديكم هي مدرجة من بين المهن التي سوف تقبل بدون شهادة بكالوريا، أي نجدها من ضمن المهن المدرجة في موقع وزارة العمل الأمريكية. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى مهن هي مقبولة رغم أننا سوف نجد الحاصل عليها غير متحصل على شهادة بكالوريا، وممكن أنه يتحصل على فيزا في حالة أنه لديه خبرة فيها سنتان في الخمس السنوات الأخيرة. أولا نبدأ بالمهنة الأولى، وهي مهنة التمريض. وهنا نؤكد على الذين لديهم خبرة في سواء ممرض أو ممرضة، هؤلاء ولو أنهم ليس لديهم بكالوريا ممكن أنهم يتحصلوا على فيزا القرى الأمريكية. ننتقل إلى المهنة المهمة كذلك، مهنة المحاسبة. هذه المهنة comptabilité، هذه المهنة هي مقبولة في حالة مثلا وجدنا هذا المعني بهذه المهنة ليس لديه شهادة بكالوريا، ممكن أنه يتحصل على الفيزا. ننتقل إلى المهنيين الذين يشتغلون في المجال الاجتماعي، كذلك نفس الشيء رغم أنه ليس لديه بكالوريا ممكن أنه يتحصل على يعني الفيزا. بالنسبة للمهنيين المبرمجين كذلك ممكن أن يتحصلوا على الفيزا رغم أنهم ليس لديهم بكالوريا. بالنسبة لمهنيو الرياضة كذلك نفس الشيء، المدربين الرياضيين، في حالة أنك تتقن هذه المهنة وليس لديك بكالوريا ممكن أنك كذلك تتحصل على الفيزا. وبالنسبة للمهنة الأخرى وهم مهنيو أو تقنيو الصيانة المتطورة للآلات المختلفة، كذلك هذه المهنة مقبولة وتخول للذي يتقنها الحصول على الفيزا رغم أنه ليس لديه بكالوريا. بالنسبة للمهنيو المهن الكهروميكانيكية، هذه المهنة مقبولة كذلك ولو أننا سوف نجد المعني بها ليس لديه بكالوريا ممكن أنه يتحصل على الفيزا. ننتقل إلى التقنيو تدبير يعني الحدائق والألعاب، كذلك هؤلاء معنيون بالتحصل على فيزا رغم أنهم ليس لديهم بكالوريا. كذلك تقنيو البيطرة الحيوانية، هنا نؤكد على هذه المهنة كذلك هي من بين المهن التي هي مقبولة، وممكن للذي هو متوفر على هذه الشهادة أن يتحصل على الفيزا رغم أنه ليس لديه بكالوريا. ننتقل إلى مهنة كذلك هي مهمة ومقبولة، وهي الإعلاميات. في حالة أن الشخص المعني بمقابلته لديه شهادة في الإعلاميات كذلك نفس الشيء ممكن أن يتحصل على الفيزا رغم أنه ليس لديه بكالوريا. وبالطبع يعني مهنة الإعلاميات سوف نجدها متفرعة، والخبرة سوف نجدها متفرعة من شخص إلى شخص آخر. ننتقل إلى مهنة كذلك هي مقبولة، وهي مهنة الصيدلة. في حالة أننا وجدنا المعني بمقابلته لديه هذه الشهادة ولديه فيها خبرة بدون بكالوريا ممكن أنه يتحصل على الفيزا. ننتقل إلى مهنة المهندسين. هنا المهندسين سوف نجد الخبرة هي كذلك مختلفة من مجال إلى مجال،
في الهندسة على العموم. كذلك هناك مهنة أخرى هي مقبولة، وهي الجرافيك والديزاين. هذه المهنة كذلك هي مقبولة، ممكن الذي يتقنها ولديه شهادة بالطبع سوف يتحصل على الفيزا رغم أنه ليس لديه بكالوريا. واللائحة طويلة. نحن ذكرنا لكم بعض المهن. في حالة أنه لديكم أو تتوفرون على هذه المهن، فإن شاء الله أنتم تتحصلوا على فيزا رغم أنكم ليس لديكم بكالوريا، شرط أن نجد لديكم يعني خبرة سنتان في الخمس السنوات الأخيرة. وأكدنا على هذه النقاط بالإثباتات، ليس بدون إثبات. الشهادة مقترنة مع الخبرة، أي الخبرة أنك اشتغلت ما بعد حصولك على هذه الشهادة المهنية التي تتوفر عليها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالطبع اللائحة طويلة والمهن هي مختلفة، وإن شاء الله سوف أضع لكم رابط الموقع لكي تقوموا بالدخول إليه، ولكي تعرفوا هل أنتم من ضمن هذه المهن، أي أنكم متوفرون على شهادة من ضمن هذه المهن التي هي مدرجة في الموقع بنعم أم لا، ولكي تعرفوا هل هذه الشهادة التي أنتم متحصلون عليها هل سوف تفي بالغرض، هل سوف تخول لكم الحصول على الفيزا بنعم أم لا. لأنه لازم هذه الشهادة التي أنتم تحصلتم عليها سابقا هي مدرجة من ضمن المهن المقبولة في القرعة الأمريكية. أتمنى أن تأخذوا هذه النقاط بعين الاعتبار وبالحسبان. إذا بالنسبة للمهن التي ذكرناها لكم، مقارنة بالجدول الذي سوف تقومون بالاطلاع عليه، وسوف أضع لكم رابط عبر يعني الفيديو، وسوف تدخلون للموقع وسوف تجدون العديد من المهن. فقط ذكرت لكم البعض، لأنني إذا أردت أن أذكر لكم جميع المهن فاللائحة طويلة، وممكن أنكم تقومون بالاطلاع على الجدول لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، هل تتوفرون على هذه المهنة المقبولة بنعم أم لا، ولتكونوا بالطبع على بينة من أمركم. إذا هنا للخلاصة، بالنسبة لأساسيات التقديم على القرعة الأمريكية سبق أنني قد وضحت. بكالوريا تظل يعني في المرتبة الأولى. في حالة أن هذا الفائز ليس لديه بكالوريا، ننتقل إلى هل لديه بكالوريا حرة، أي أنه قد أتمم يعني الفصول جميعها، وما بعد إتمام يعني الثانوية العامة سقط أو لم ينجح، فلجأ إلى اجتياز اختبار شهادة بكالوريا حرة وتحصل عليها من بعد. هذا ممكن أنه كذلك يتحصل على الفيزا. وفي حالة أننا وجدنا هذا الفائز مثلا تحصل على بكالوريا حرة، ولكن سبق أنه لم يدرس يعني الثانوية العامة مكتملة بالطبع، رغم أنه لديه شهادة بكالوريا حرة، فلن يتحصل على الفيزا. وسبق أن وضحت هذا عبر القناة في برنامج ممكن أن تقوموا بالعودة إليه لكي تستفيدوا أكثر وأكثر عن الفرق ما بين بكالوريا وبكالوريا حرة كإتمام لثانوية عامة، وبكالوريا حرة التي فقط لدينا فيها فصول ولكن لم نتممها كثانوية عامة. وكذلك في حالة أنه هذا الفائز لا يتوفر على بكالوريا على العموم، بالطبع هناك شرط آخر ممكن أنه يتوفر عليه، وهو أننا نجده لديه شهادة مهنية، وهي التي تدخل في صلب برنامج اليوم. وبالطبع هنا لازم على هذا الفائز في حالة أنه ليس لديه بكالوريا نجد بأنه لديه شهادة مهنية مقبولة، شهادة مهنية مدروجة من بين المهن المقبولة لدى وزارة العمل الأمريكية، ونجد أن هذه الشهادة لديه فيها خبرة سنتان في الخمس السنوات الأخيرة. بالطبع ممكن أنها تفي بالغرض، رغم أن الفائز ليس لديه شهادة بكالوريا ممكن أن يتحصل على فيزا القرعة الأمريكية بنجاح بدون مشكل. إذا أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة
أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.